بون دابا نشوفوا متفقين الدراري مفهوم هادشي هذا بحال راه كيس الوطني بحال التمرين دابا وطني ها بحال خدمنا دابا نلقاو فواحد شحال من وطن نلقاو فيه جوج وطنيات نلقاو فيه نفس التمرين نفس الطابلو نفس الاسئله دونك حنا ميم طون كنخدموا راديو مراجعه الدرس وكنوجدوا نخدموا التمارين تما نخدموا التمارين بوحدهم ابري من بعد بون دابا نهضروا على شاك ايطاب بوحدها حنا عارفين بان نشوفوا دابا لي زيتاب نهضروا على les étapes de la respiration cellulaire. شحال من ايطاب عندنا قلنا كاين 4 لي زيتاب ياك كاينه لا غليكوليز شنو اخر الثانيه شنو هي لا فورماسيون داسيتيل كونزيم الثالثه السيكل دو كريبس والرابعه لا شين ريسبيراتوار اي لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف متفقين نبداو بلا بروميير ايطاب هي لا غليكوليز عرفتوا لا غليكوليز باغ ديفينيسيون شنو هي قلناها سي اون ايتاب كومين اونتر لا ريسبيراسيون اي لا فيرمونطاسيون متفقين سي اون ايتاب c'est une étape commune entre la respiration et la fermentation, n'est-ce pas? C'est une étape commune entre la respiration et la fermentation, se déroule dans l'hyaloplasme et comporte des réactions anaérobiques. ما كتحتاجش هي الاودو اصلا. هاد لي زيتاب هاد لا غليكوليز ما فيهاش كاع ما كيدخلش اودو دونك سي كومبوزي بار دي رياكسيون انايروبيك. علاش انايروبيك؟ ما محتاجاش هي الاودو، حنا الاودو كيدخل حتى لا شين ريسبيراتوار الى عقلتو. Donc, par définition, la glycolyse. Il y a étape commune entre la respiration et la fermentation. Fin que se déroule dans l'hyaloplasme. كدير فين؟ في l'hyaloplasme. كدير في l'hyaloplasme, n'est-ce pas? Se déroule dans l'hyaloplasme. Il comporte des réactions anaérobiques. راه واخا كي كدير في الريسبيراسيون وهي ما يحتاجش الاودو. Des réactions anaérobiques. انايروبيك متفقين دابا الا قلت لك واحد المثال باش تفهموني الا قلت لكم بغيتي طيب المرقه تحتاج للماء ولكن فين كتقليو في البدايه ديال العمليه كتقليو واش القليان كيحتاج للماء لا ما كيحتاجش الماء واخا كوا سيتين ايطاب دو لا فورماسيون ديال المرقه متفقين دونك حتى هنا لا ريسبيراسيون سيلولار تحتاج الاودو ولا غليكوليز راها ايطاب في لا ريسبيراسيون ولكن ما كتحتاجش الاودو هي لا غليكوليز ما كتحتاجش الاودو لا هي لا السيكل دو كريبس لا فورماسيون داسيتيل ما كتحتاجش الاودو نهائيا متفقين دونك دابا نهضروا على هاد لا غليكوليز اللي عقلتو قلنا اش كيكون الجليكوز سي 6 اش 12 او 6 ياك اش يوقع عليه هذا الجليكوز دخل ليا لو بلازم بدا قبل باش نتوما عاقلين على هادشي قلنا لا غليكوليز سو ديغول اون 3 سوز ايتاب كتتم في 3 المراحل غليكوليز هي مرحله من لا ريسبيراسيون وهي براسها كدوز من 3 المراحل دونك لا غليكوليز سو ديغول اون 3 سوز ايتاب حنا نشوفهم دابا غليكوز ملي كيدخل لا سيلول اش كيوقع عليه كيتحول اش كيولي غليكوز فوسفات منين جاب هاد الفوسفات هذا الى عقلتو قلنا كيطيروا الاتي بي ادينوزين 3 فوسفات طار ليها فوسفات غتولي A2P ادينوزين 2 فوسفات ملي كنهضروا على ادينوزين كيذكركم بالانفورماسيون يجيك بالA D N باش قلنا الA D N il est composé par 4 types de nucléotides كاين A و T و C و G عقلتوا عليهم الادينوزين تيميدين سيتيدين
الغوانوزين، ولا فيه أربعة دي باز ازوتي هما الادينين والتيمين والسيتوزين والغوانين. هاد الار هي ديك الادينين، هاد الار. دابا هاد الطاقه ا تي بي هي داك الادينين لاصقين فيه ثلاثه الفوسفاتات كتسمى ا تي بي. واحد الفوسفات ديالها لصق على الجليكوز ولات ا 2 بي. صافي متفقين؟ دونك الجليكوز se transforme en glucose phosphate avec la consommation d'une molécule d'ATP en ADP. ولا كنقولوا hydrolyse avec l'hydrolyse d'une molécule d'ATP en ATP. اش كيوقع لها؟ راه ATP plus H2O. اش يقولها hydrolyse؟ كنستعملوا الماء باش نهدموا ATP. عطانا ADP plus PI plus énergie bien sûr. قرينا هاد لا رياكسيون فين قريناها في الميسكل، فاش قلنا في هذاك لي تيت دو ميوزين lorsqu'il se fixe sur l'actine عقلتو كيتفورما لو كومبلكس داكتوميوزين ce qui provoque l'hydrolyse d'ATP. ياك sous forme de la question de l'équation suivante: ATP plus H2O donne ADP plus PI plus énergie plus chaleur de contraction. donc هاد ATP هي هادي ولات ADP بي سقات على الجليكوز، هاي ولات جليكوز فوسفات وبقات ADP خرجت بحالها. من بعد هاد الجليكوز فوسفات كيلصق عليه حتى هو فوسفات اخر كيولي يتسمى فريكتوز دو فوسفات. شوف فريكتوز دو فوسفات، ولكن ملي جا الفوسفات الثاني حتى هو من ATP وقعت لها ليدغوليز ATP ولات لينا ADP. دونك في هاد لي دو رياكسيون الاولين عندنا كونسوماسيون دينيرجي غنسميوها هادي ايتاب، اسم هادي étape de consommation d'énergie. Étape de consommation d'ATP. ممكن نلخصوها نقولوا durant cette étape le glucose كيولي fructose de phosphate avec consommation de 12 ATP ou bien avec hydrolyse de 12 ATP اللي بغيتو. صافقين شي وقع في هاد ليطاب كتبوها دابا باش نضيعش الوقت. لو glucose se transforme en fructose de phosphate avec consommation de ATP. نديرو moins 2 ATP ناقص 2 ATPات. مزيان الدراري؟ دابا من بعد هاد الفريكتوز شي يوقع ليه؟ كيتهرس كيتقسم على جوج، تقسم من الوسط. شنو عطانا غليسير الديد فوسفات. غليسير الديد phosphate. Donc, le fructose se divise en deux molécules de glycéraldéhyde phosphate. صافقين؟ من بعد chaque glycéraldéhyde واش يوقع ليه؟ كيلصق واحد بي فوسفات انورغانيك، ها هو كيلصق عليه وكيولي اسيد glycérique de phosphate. صافقين؟ دونك chaque glycéraldéhyde phosphate بي كيربح واحد بي اي ياك وكيولي acide glycérique de phosphate accompagné par la réduction de NAD+ هذه المهمة كاع en NADH+. حتى هنا نفس الشيء. هذا glycéraldéhyde phosphate اش كيدير؟ après le gain d'un phosphate inorganique كيتزاد هذا الفوسفات على هذا يوليو دو فوسفات هذه ها هي يولي سميتو acide glycérique de phosphate. هاد بي لصق مع هاد بي ولا دو فوسفات
accompagné par la réduction de NAD+, transporteur en NADH, H+. كيفاش هاد NAD+ كتولي NADH+؟ على حسب لا رياكسيون سيفونت شي يوقع، وهاد لا رياكسيون نديرو هنايا NAD+ زائد جوج H+ زائد جوج الكترونات كتعطينا اش كتولي NADH+. نعاود دونك في لا دوزيام ايطاب لو فريكتوز كيتهرس كيتقسم على جوج كيعطينا دو غليسيرالديد فوسفات. chaque glycéraldide phosphate après le gain d'un phosphate inorganique هذه كتعني inorganique غير عضوي et la réduction de NAD plus un NADH plus il se transforme en acide glycérique de phosphate. نعاود دونك هاد ليطاب سميناها حيت كيش وقع الحدث المهم شنو هو لا ريدكسيون دي ترونسبورتور. المهم هو الحدث المهم كاع سميناها étape de la réduction des transporteurs ou bien de la formation des transporteurs réduits les bridges. نسميوها étape نخسر الجملة de la réduction des transporteurs. هما NAD+ هنا ياك transporteur. اش كيوقع فيها ممكن نفصلوها نقولوا لو فريكتوز دو فوسفات se transforme directement se transforme en deux acides glycériques diphosphate هذا après le gain de 2 PI et la réduction de 2 NAD+ en 2 NADH+. donc في هذه l'étape الثانيه سميتها étape de la réduction des transporteurs. اش يوقع فيها le fructose de phosphate كيتحول ل 2 acides glycériques de phosphate avec le gain de 2 PI et la réduction de 2 NAD+ en 2 NADH+. L'événement le plus important dans cette étape, c'est la réduction de 2 NAD+ en 2 NADH+. Je reprends. L'événement le plus important à ne pas oublier, c'est la réduction de 2 NAD+ en 2 NADH+. متفقين؟ دونك اش درنا هنايا؟ دونك شي يوقع هنايا ما نفصلوهاش من داش الوقت لو fructose de phosphate se transforme en deux سميت هذا acide glycérique de phosphate avec le gain de 2 PI et la réduction de NAD+ en 2 NADH+. Bon, la dernière étape, اش كيوقع فيها chaque acide glycérique de phosphate se transforme en acide pyruvique. هذا هو المهم acide pyruvique اللي هو CH3COCOH. نتحفظوا لا فورميل الشيميك ديالو. دونك هاد لاسيد غليسيريك دو فوسفات غيفقد هاد دو فوسفات هادو شفتم غيفقد هاد مابقاوش عنده غيطيرولو وغيولي اسيد بيريفيك. داك الفوسفاتين كيمشي كل فوسفات كيلصق على ادي بي كتولي ادي بي باش كتولي اتي بي. واحد لصق على ادي بي الاولى ولات اتي بي الثاني غيلصق على ادي بي الثاني تولي هي اتي بي. دونك هنا عندنا 2 وهنا 2. Même chose ici. Donc chaque acide glycérique va se transformer en acide pyruvique. Quand sa formule chimique, il y a CH3COCOH. Accompagné par la réduction de 2 ADP en 2
plutôt la phosphorylation la phosphorylation 2 ADP en 2 ATP. La réaction de phosphorylation, réaction très importante de phosphorylation. La phosphorylation, il y a ADP, كنلصقوا عليه PI, عطينا ATP. Ou le contraire, زائد H2O bien sûr. Ou le contraire de la réaction d'hydrolyse. L'hydrolyse كنمشيو من ATP ل ADP. وفي لا فوسفوريلاسيون من ADP ل AT كنفوسفوريليو اون فوسفوري زعما كنلصقوا عليها الفوسفات كنلصقوا الفوسفات على ADP باش كتولي ATP اون فوسفوريل ADP اون ATP. دونك هاد ليطاب اش وقع فيها؟ وقع فيها لا برودكسيون دينيرجي. اش وقع فيها؟ لا برودكسيون دينيرجي. شحال من انرجي صاوبنا؟ 4 جوج وها جوج. دونك اش وقع هنايا؟ نسميوها ايطاب دو لا برودكسيون دينيرجي. ايطاب de la production d'énergie. كيفاش production d'énergie؟ حيت صاوبنا 4 ديال ATP هاهم. اش وقع في هاد لي زيتاب؟ غادي نشرحها شي شويه. غنقولوا هاد لي دو زاسيد غليسيريك دو فوسفات ها هما هاد الجوج هادو تحولوا شنو ولاو؟ دو زاسيد بيريفيك accompagné par la phosphorylation de 4 ADP en 4 ATP. Je vais vous dire l'étape. Les deux acides glycériques de phosphate sont transformés. Sont transformés en deux acides pyruviques. Avec la phosphorylation. Relation de 4 ADP en 4 ATP. نعطيكم مثال. ملي كنقول لك فوسفوريلي هي كتزيد الفوسفات على ADP باش تولي ATP. ملي كنقول لك هيدروجيني هي كتزيد الهيدروجين على شي ماده. متفقين؟ هنا راه عندنا فوسفوريلي هي كتزيد الفوسفات على l'ADP كتسمى فوسفوريلاسيون. لا فوسفوريلاسيون متفقين؟ سي لاجو du groupement phosphate sur l'ADP pour donner ATP. Phosphorylation. كنقول لك هيدروجيناسيون هي كنزيد الهيدروجين على شي سبستانس. كنقول لك مثلا ديزيدروجيناسيون هي كنحيد ليها الهيدروجين. متفقين؟ كنقول ديزيدروجيناسيون كنحيد لها الهيدروجين. ديكاربوكسيلاسيون كنحيد لها الكربون اتسيتيرا. دونك هنايا on a fait une phosphorylation car on a ajouté les deux phosphates à la 2 ADP à 2 ATP. On a fait une phosphorylation. On a 2 PE à la 2 ADP à 2 ATP. Donc ce sont deux réactions de phosphorylation. Et là, bien dirons la réaction bilan de la glycolyse. شو معايا الدراري؟ بدينا بالجليكوز. باش بدينا بالجليكوز باش سالينا بدوز اسيد بيريفيك. دونك هذا الرياكتيف الاول ها النواتج ديالو. دونك في لاغليكوليز كامل صاوبنا دوز اسيد بيريفيك، صاوبنا 4 اتي بي ها هما، صاوبنا 2 ان ا دي اش اش بلس واستهلكنا دوز اتي بي. الا شفتو مثلا في هاد ليطاب الاولى هنا ضيعنا دوز اتي بي موان دوز اتي بي ها موان دو زاتيب. هنا في ليطاب الاخر صاوبنا 4 دي زاتيب عندك بلس 4 اتيب ها بلس. دونك استهلكتي جوج وصاوبتي 4 شحال بقاوك جوج. وكنديرو بحال هكا نديرو السهم نحطو لي برودوي هما الاولين. شو صاوبنا في الاخر كاع دوز اسيد بيريفيك هاهم جوج سي اش 3 سي او سي او اش. لا تي بي ضيعنا جوج صاوبنا 4 شحال بقاو جوج. دير هنايا بلس 2 تي بي. متفقين؟ بقاك عاوتاني صاوبنا 2 ان ا دي اش هاهما هادو
هنايا صاوبنا 2 NaDH بلس. نكتب هنا زائد 2 NaDH. دونك هادو هما النواتج. في لاغليكوليز الجليكوز كيتهرس كيعطينا في الاخر بلا نقزو هادشي كامل نقزوه. الجليكوز عطانا دوز اسيد بيريفيك، هاد دوز ياك عندنا دوز اسيد بيريفيك واستهلكنا جوج اتي بي وصاوبنا 4، اذا بقاو 4 ناقص جوج بقاو لنا جوج اتي بي وصاوبنا جوج ديال لي ترونسبورتور ريدوي 2 NaDH+. نحطهم في لي برودوي لي رياكتيف. اول رياكتيف هو الجليكوز هو C6H12O6 زائد بويسكو عندي هنا 2 NaDH خاصني ندير هنا 2 NaD+. بويسكو هنا عندي 2 ATP خاصني ندير هنا 2 ADP plus 2 PI. دونك هذا هو شنو هذا l'équation de la réaction bilan de la glycolyse. صافي شنو هذا réaction bilan de la glycolyse. دونك حنا كنا كنبسطوه في الدرس كنديروا بحال هكا هادشي كامل ممكن نبسطوه نديروا له هكا لو غليكوز C6H12O6 عطانا في الاخر كاع شنو عطانا ها 2 اسيد بيريفيك 2 CH3COCOH متفقين. عطانا عاوتاني هادو وهادو هاي عطانا 2 NaDH+. منين غيجيو هادو؟ غيجيو من 2 NaD+. وعطانا 2 ATP ها هما نديرهم هنايا. منين غيجيو هادو؟ من 2 ADP زائد 2 P. هذا هو الكواسيون جلوبال، هو تلخيص هادشي كامل. دونك شنو هي هاد البروميير ايطاب؟ البروميير ايطاب سي لا غليكوليز. لا غليكوليز خاصكم تعرفوا لا ديفينيسيون ديالها، لي زيتاب ديالها، ليكواسيون جلوبال ديالها. جو باس متفقين. دونك نديرو واحد المراجعه خفيفه وندوز. دونك قلنا لا غليكوليز par définition c'est une étape commune entre la respiration et la fermentation, se déroule dans l'plasme et comporte des réactions anaérobiques. هادو كلهم des réactions anaérobiques. علاش باش كيشعوضوا هنا كاع. Et passe par 3 étapes. Première étape, étape de la consommation d'ATP où le glucose se transforme en fructose 2-phosphate avec consommation de 2 ATP. Étape ثانية, étape de la production de transporteurs réduits où le fructose 2-phosphate se divise en 2 acides glycériques 2-phosphate avec le gain de 2 PI et la réduction de 2 NAD+ en 2 NADH+. Troisième étape, étape de synthèse d'énergie, bien de production d'énergie, où les 2 acides glycériques de phosphate se transforment en 2 acides pyruviques avec la phosphorylation de 4 ADP en 4 ATP. Grosso modo, la réaction, la glycolyse, pendant la glycolyse, le glucose nous donne 2 acides pyruviques, nous donne 2 ATP qui est l'ensemble, bien qui est le résultat de 4 ATP produites moins 2 ATP qui sont déjà consommés, et on a la production de 2 NADH+. Donc, on les produits, on dit les réactifs, ou quand ça vaut la réaction bilan de la glycolyse. Bon, d'abord les 2 autres étapes. Donc, هنا بقاش بقى لنا دابا بقى لنا شنو غيوقع لاسيد بيريفيك. ها الجليكوز دخل لا سيلول ياك